Where would Casper go? بعيد. The Caspers will be the biggest YouTubers. ان ما حد يعني يقول ان لا، ما نقدر نسوي هالشيء، ما نقدر نوصل. كاسبرز تطور. ابغي لما حد يسمع اسم كاسبرز يبغي يعرف منو هي، ولما يشوفنا يقول انا زين تعرفت على هي. اذا نحن نشتغل عدل ونحن نمشي عدل بنوصل اماكن غريبه وعجيبه، بنتعلم وبنتطور ان شاء الله. كاسبرز miracle legends. This is something, a group that will stay forever. متعه، بنفس الوقت راحه نفسيه. في هذا الزمن، في كل اللي قاعد يستوي حوالينا، تقدر تستانس بطريقه ما. باذن الله يعني بنحاول نوصل لين قدام، ما بنوقف، ما بنوقف. قدام قدام، ما بنوقف.